لا إله إلا الله. اذكر الله. ربنا يفتح عليك يا رب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الصلاة على سيدنا النبي. عينا يشرب بها عباد الله تعليق. يوفون بالنذر الله. تعليق. سلام. ما شاء الله. الله. اذكر الله. اللهم صل على حضرة النبي. ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه. ما شاء الله. الله يفتح عليك. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما الله. وحدوه.
صلوا على سيدنا النبي. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء الله أكبر. عليك مولانا. بسم الله ما شاء الله. أيوه إنا نخاف من ربنا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. يا سلام الله يا الله سلام. الله عليك. يزيدك عم الشيخ حماد. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. يا سلام. الله تعاليك. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وجزاهم بما صبروا جنة الله اذكر الله. صلوا على سيدنا النبي. لا اله الا الله. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. تعاليك. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها الله الله يرضى عليك. ما شاء الله. ويطاف عليهم ما شاء الله.
الله يرضى عليك. ربنا يفتح عليك يا رب. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عليك. عين فيها تسمى سلسبيلا. نعم نعم نعم. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. الله عليك. ربنا يفتح عليك يا رب ان شاء الله. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. يا سلام يا سلام. الله الله الله. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. الله الله الله. عليك. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة الله. اللهم صل على جمال النبي. اذكر الله. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. الله. ويطوف عليهم ولدان مخلدون. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت
ويقولون